الحقيقة إن موقف الليلة دي بيوضح لنا قد إيه إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم أصحابه والأمة من بعدهم كيف يكون نعمة الرضا بالقضاء والقدر، وإن الإنسان يحسن ظنه بالله سبحانه وتعالى. المولى عز وجل يقول في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. في رواية: إن ظن بي خيرا فله، وإن ظن بي شرا فله. يبقى وانت كده مثلا بتقول يا رب اغفر لي، بتقول يا رب اغفر لي وانا يا رب عندي حسن ظن انك هتغفر لي، يبقى يغفر لك. انما يا رب اغفر لي وانا عارف انك مش هتغفر لي، يبقى مش هيغفر لك. يبقى لازم تحسن ظن بالله سبحانه وتعالى. ولذا ورد في الحديث الذي رواه مسلم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال قبل موته ب4 أيام، قال: لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله سبحانه وتعالى. في يوم من الايام كانت ام سلمة، كانت طبعا زوجها اللي هو ابو سلمة، الاثنين طبعا من الصحابه، يعني هو صحابي وهي صحابيه ما شاء الله. ويعني طبعا كان ام سلمة كانت بتحب ابو سلمة حب لا تتصوره، وهو كذلك كان يبادلها هذا الحب. زوج وزوجه الاثنين عايشين في طاعه ربنا، والاثنين واخدين بايدين بعض الى مرضاه الله والى جنته سبحانه وتعالى، فالاثنين كانوا بيحبوا بعض جدا. فمرض ابو سلمة، فدخل النبي صلى الله عليه وسلم عليه ودعا له واطمأن عليه، ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم لأم سلمة: إنه ما من عبد يصاب بمصيبة فيقول ما أمره الله عز وجل به: الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا آجره الله في مصيبتي وأخلف له خيرا منها. فأم سلمة بعد فترة مات أبو سلمة، فيعني حزنت عليه حزن شديد جدا، وقالت يعني الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي. فما حبتش تقول وأخلف لي خيرا منها، لأني قالت إيه؟ ومن خير من أبي سلمة؟ هو في حد أحسن من أبو سلمة؟ لا يمكن أقولها. وبعدين قالت إيه؟ بس النبي أمرني إن أنا أقولها، خلاص هقولها: اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. فتقدم لها من يا جماعة؟ تخيلوا حضراتكم، تقدم لها أبو بكر الصديق، أفضل رجل في الكون ده كله بعد الأنبياء والمرسلين، فرفضته وقالت: ليس هناك عندي خير من أبو سلمة. وبعدين تقدم لها عمر بن الخطاب فاروق الأمة، وأفضل واحد بعد أبي بكر وبعد الأنبياء والمرسلين، عمر بن الخطاب الرجل الثاني في الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم وبعد أبي بكر، فرفضت. فتقدم لها الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، يبقى اللهم أجرني في مصيبتي اللي هو في موت زوجها أبو سلمة وأخلف لي خيرا منها. قالت: فأخلف الله خيرا من أبي سلمة، أخلف لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فتقدم لها رسول الله صلى الله عليه وسلم من أجل أن يتزوجها، أرسل لها من يخبرها بأن النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يتزوجها، فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم بتلك الأشياء. قالت له: إني امرأة كبيرة في السن، يعني النبي هيتجوز فيا إيه؟ أنا كبيرة في السن، وبعدين وإني مصبية. مصبية يعني إيه؟ يعني عندي صبية كثير وصغار، يعني هيبقى إرهاق شديد جدا. وإني غيرة، إني امرأة غيرة، أنا عندي غيرة شديدة جدا، لا أتحمل أن أنا أتجوز رجل عنده نساء، يعني لن أتحمل لأني عندي غيرة شديدة جدا عليه. فإذا بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يرسل إليها الرسول الذي كان بينهما، قال: قل لها إن كانت امرأة كبيرة فأنا أكبر منها، وإن كانت مصبية فرزقها على الله، فرزقهم على الله، أنا مش أنا اللي برزقهم، الله هو اللي بيرزقنا جميعا، فرزقهم على الله. وإن كانت امرأة غيرة فأسأل الله عز وجل أن ينزع الغيرة من قلبها، فنزع الله الغيرة من قلبها وتزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسعدت معه سعادة لا تخطر على قلب بشر، أصبحت أما من أمهات المؤمنين، وأصبحت زوجة للنبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي الآخرة، يعني بقت زوجة النبي عليه الصلاة والسلام في الدنيا وفي الجنة. لأن زوجة المؤمن في الدنيا إن كانت هي مؤمنة وهو مؤمن، فإذا دخل الجنة كانت زوجته في الجنة، وكانت أفضل وأجمل من الحور العين 70 مرة. مع أن الحور العين لما وصفهم النبي صلى الله عليه وسلم كان الوصف عجيب جدا. الحوراء في الجنة لو أن بعض بنانها جزء من صباعها بدأ يعني ظهر من السماوات لطمس ضوءه ضوء الشمس والقمر. عايز حضرتك تتخيل امرأة من الحور العين، ما بقولش عينيها، ما بقولش شعرها، ما بقولش وجهها، بقول يعني النبي عليه الصلاة والسلام بيقول جزء من ايديه من صباعها،
يعني عقلة صباع. لو ان عقلة صباع من الحور العين بدت ظهرت من السماء لطمس الضوء اللي خارج من عقلة صباعها طمس ضوء الشمس والقمر. خبر ابيض. ولو ان خصلة واحدة من شعرها بدت لملأ ريحها ما بين المشرق والمغرب، ولنصيفها على رأسها، يعني الخمار اللي على رأس الحور العين خير من الدنيا وما فيها، خير من كل كنوز الدنيا اللي الناس بتتقاتل عليها. دي الحوراء الواحدة. ينظر الرجل في الجنة إلى مرآة خد زوجها من الحور العين، تمام، مرآة خد زوجه 40 سنة لا يملها ولا تمله، يرى مخ سوقها من وراء 70 حلة من الحسن والجمال. ايه الجمال ده كله؟ حاجة لا تخطر على قلب بشر. ومع ذلك المولى عز وجل حينما تموت المرأة المؤمنة الله عز وجل ينشئها إنشاء جديدا، هي والرجل. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. العروب هي المرأة التي تتفنن في كلمات الحب لزوجها في الحلال. أترابا يعني في سن واحدة، ودي كانت مشكلة كبيرة للنساء في الدنيا. الواحدة يبقى عندها مثلا 20 سنة، فلو سألتها عمرك قد إيه؟ طبعا هي صغيرة وفرحانة، ده عندها 20 سنة. بعد 20 سنة لو سألتها عمرك قد إيه تقول لك 19 وماشية في ال 18، لأن مش عايزة حد يعرف سنها. في الجنة بقى سن النساء والرجال الكل يفضل ثابت وواحد، اللي هو سن 33 سنة على سن سيدنا عيسى بن مريم حينما رفع إلى السماء. يبقى إذن شوف قد إيه النبي عليه السلام لما دل أم سليم على الرضا بالقضاء والقدر، فلما رضيت بالقضاء والقدر واحتسبت زوجها عند الله سبحانه وتعالى وقالت اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، أخلف الله لها خيرا منه وتزوجت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا حال المؤمن إذا أصبت بمصيبة عافاك الله وعافاكم جميعا، أو جالك أي بلاء، فقل الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. وشوف قد إيه ربنا هيكافئك، وشوفي قد إيه ربنا هيكافئك. لو مات إنسان حبيب من أحبابنا، لو فقدنا مال، لو فقدنا وظيفة، لو فقدنا بيت، لو فقدنا أي شيء، نقول هذا الكلام وسيخلف الله لنا خيرا منها. أسأل الله عز وجل أن يحفظنا جميعا في الدنيا والآخرة، وأن يجمعني وإياكم في الفردوس الأعلى مع الحبيب المصطفى. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.